Ça va؟ Très bien. خويا حسن. لطفي، حسن. حسن، مرحبا بك في تونس، شرفتنا خويا. الجمهور الحبيب، مرحبا بكم. هيا حتى مالك بلاصتك. هاي الزاز. توفر الزاز. مازلت تبيع في المايوات؟ مازال كنبيع مايوات. والله البحر خذا succès في تونس. الله يمسخك، الله يمسخك. خويا العزيز، مازلت تدكك على مازال. ربي يعينك. يعيشك. هاي يا سيدي، خلينا نشنيو تو مع Made in Tunisia، لقطة صغيرة من المسرحية نتاعي. انا نحكي في المسرحية نتاعي على les étapes اللي عشتهم في حياتي الكل. تفهم فيا حسن؟ تبع فيا؟ كاين خاطر حسيتك رقدت هكا. كاين sous-titrage. sous-titrage بالمغربي يقسم ما يقتي احتمات. نحكي على les étapes تاع حياتي حتى اللي وصلت l'étape اللي انا كبرت، وليت ممثل فنان، عملت danse، عملت رقص، عملت مسرح، عملت تلفزه، سينما، وليت معروف. امي فرحانة بيا، ولاد حومتي فرحانة بيا. انا جيت من حومه شعبيه، ولذا انا مرة ماشي، اول tournage عملته في حياتي باش نصور في بلاتو نتاع تلفزه، كنت كيما نقولوا نحن جبري، ما نعرفش نمثل. اول مرة نوقف قدام كاميرا tellement فرحان عملت بارفان، قلت هذه لازم، والله بالحق هذه واقع. نهار جيت ماشي لل tournage في الحومه هكا واحدة واحده، عرضني بطف، خرج لي قصه، ولد حومتي تربى معايا من الحومه. قال لي: وين ماشي؟ اسمع. قلت له: ماشي لل tournage. قال لي: نمشي معاك نمثل معاك. قلت له: ليه ما تنجمش تمثل معايا؟ قصة راهو التمثيل. قال لي: ليه نمثل معاك؟ على خاطر التمثيل بالنسبة لي انا ضربين لغة. قلت له: ما تنجمش، قلت له: ما تنجمش تمثل معايا، راكي قصه، لكن تنجم تمشي معايا البلاتو. وغلطه عملتها، غلطه عملتها وما تعودتش. مشيت للبلاتو، كما نعرفوا في البلاتو، كما جرت العادة في السينما وفي التلفزه، فما le premier assistant، في النائب المخرج كما يقولوا، يجي يقول قبل ما تبدا ال scène، يقول: silence، ça tourne، action. على كلمة silence، ça tourne، action، كقصة نزل عليه من هنا هكا وخنق. قلت له: يا قصة ايش تعمل؟ قال لي: بعد يا ولدي على روحك. قال له: silence، ça tourne، action. وتحومتي. قال له: باهي، من قبيلة تعيط انت silence، شكون ريتو منا يتكلم؟ زعما تخدم في خدمتك. وثانيا ولد حوم، قالوا تقول ça tourne، ايش معناها؟ خوافه مرضى بالقلب قدامك؟ ايش معناها ça tourne؟ قالوا: ريت ولد حومتي، انا اقل واحد فينا عنده ça tourne وساقورن ولامن وسكان، ما تعرفش عليها ضرب من جهه. قالوا: coupez. ويني coupez؟ قالوا: اكسيون. توما من قبيلة تعيط اكسيون، ويني؟ قال لي: حتى نكون نتفرجوا فيكم في المسلسلات نتاع العرب، اقوى اكسيون مرة طلعت في تاكسي. هيا برا خويا، coupez، الناس الكل تمشي على رواحها. Un petit autre extrait. La crise économique هو le thème de mon spectacle. La crise économique ضربت العالم الكل. دول الأوروبية والدول العظمى الكل ضربت إلا تونس. تونس ما عندناش crise économique. هبطت للشارع اللوز، ما فماش crise économique. قلت خلينا نلقاها ال crise économique، ما لقيتهاش. حتى امراة عرضتني، قلت لها: madame، crise économique؟ قالت لي: لا يا وليدي، مانيش crise économique. مراة كبيره، خاطيني المشاكل هذوما. ما عندناش crise économique في تونس. اما les Européens، نهار كامل قاعد نزابي انا نتفرج، ما تخافوش، مش كلمة خايبه، نزابي مش عيب. قاعد نتفرج les Européens وخاصة الفرنسيس قهروني، ماتوا بالشر، طرف اللحم ما عادش خالطين عليه. انا الفرنسيس ما يسخفونيش، سخفوني كل العرب نتاعنا اللي يعيشوا غادي، كل اللي بيغ، كل اللي يحكيوا بالفرنسي ديما كانوا متغشين. كيفاش تقولوا متغشين بالمغربي؟ مقلقين. مقلقين. بالجزيري يقول لك تلع راسي بزاف، يطلع تقول راسي نتيري عليك. مقودين. لا. لا ما تتقالش. لا ما تتقالش، فسخها en direct نحيها. مغشين les beurs هذوكم سخفوني مساكن، خاطر غاديك التوانسة والعرب نتاعنا مساكن ما نحملش فيهم، ماتوا بالشر. ما بداو يرجعوا vacances تونس، فما deux beurs نلقاهم قدام حانوت restaurant يتصوروا مع دجاجه. ليهم 6 اشهر ما راهوش دجاجه. قالوا: je te jure Kader، là-bas j'ai vu un poulet qui tourne، je te jure، c'est un vrai دجاجه. قالوا: arrête ta mytho Miloud، ça existe plus une دجاجه là، ouais، je te jure. Alors viens, viens, je vais te montrer, je te jure sur la tête du Coran de la Mecque. يحلفوا هكاك sur la tête du Coran de la Mecque. مشاو قدام ال restaurant، قالوا: tu as vu، c'est une vraie دجاجه ou pas؟ قالوا: putain، ils vont pas nous croire en France، qu'est-ce qu'on va faire là؟ قالوا: tu prends une photo، ils vont nous croire. Excusez-moi madame la دجاجه، on peut prendre une photo avec toi؟ Oh merci، c'est trop gentil. Eh, dis-moi، vous êtes une دجاجه عربي؟ Moi aussi je suis un musulman، je suis مطهر. Oh tranquille، merci beaucoup. Eh Kader، tu recules hein. Eh Kader، tu recules. Eh, tu appuies sur OK. Ah, tu prends avec moi et la دجاجه et l'Africa derrière. Merci beaucoup madame la دجاجه. Au moins toi t'es pas raciste. Je te jure sur la tête de ma mère. Eh, Kader، fais vite là. Elle commence à faire chaud la دجاجه là. Je te jure. Oh بتحرق الزبوط là. Voilà، واللي يحب يكمل. سكتش هذايا خاطر مازال طويل، يجي يتفرج في المسرحية نتاعي Made in Tunisia. Thank you very much. Thank you very much. هاي لطفي جاب حذاهم. برافو. قلت لك ما تجيبنيش لل émission تاعك. لطفي جاب. تتحمل مسؤوليتك. اول مرة تقدم ال extrait هذا في تلفزه. اول مرة خاطر normalement قد ما لحلحوا بيا تلاوز عباد وقالوا لي صغيرة شوية. Voilà صغيرة شوية. هذه c'est les flyers. خاطر انا عندي derrière. Flyer هذوما ال flyer، اي ال flyer طلعناهم عند فلايري. فيلم تجيب. Le 5 اوت في بوغاردين. تعرفوا الفطايري في تونس؟ ما تصيحش ما تصيحش. You know the فطاير؟ Yes, I know. This is the فطايري. It's very good. Yeah, we have the best فطايري in Tunisia. Okay. نعملوا برومو. ايش تحب نعملوا برومو؟ يجيو يتفرجوا في Made in Tunisia. عم promo. Le 5 août, festival de Bouguermine. Le 8 août, festival de Médenine. Médenine قريبة يجا في الصحراء. على رجلي. 10 août, festival international de Hammamet. Le 12 août, festival de Qlibia. Le 14 août, festival international de Sousse. عملها glamour انت قليبيا. يا اختي كل واحد وخدمته، انت لاهية بال glamour. ياك. استعملها هكا، هي استعملها هكا، اجاو تفرجوا في الحمامات. اجاو تفرجوا في لطفي عبد الجليل. تصفيقة على لطفي العبدلي، merci beaucoup. Fallait pas m'inviter. Ciao. احسن خويا. On. انت احسن قد ايه؟ احسن 1، احسن 2، احسن 3. اختار ال numéro اللي تحب. مرحبا بك في تونس. مرحبا بك. تشاو. منين نخرج؟ تفضل. باش تحل باب ال commande. Ciao. تشاو.